واحد السلام عليكم أعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات، جد مشترك خيار فرنسي. مرحبا بكم في تسجيل آخر بنشوف في إطار الفروض. الفرد الثاني ديال شابتر 2 لي فاكتور إضافيك إلى غولاسيون افيك لي فيفون، يعني العوامل التربوية وعلاقتها بالكائنات الحية. كيف ما قلت لكم وعدتكم انا نخدم معكم بزاف ديال لي زيكزامبل ديال الفروض، باش هكا واحد من هاد الفروض باذن الله اكيد غيتحط لكم وتجيبوا 20 على 20. كيف مثلا نقول حتى شي حاجه ما مستحيله بالخدمه وبالاراده، الا بغيتي تجيب على 20 على 20 غادي تجيبها ان شاء الله. تبعوا لا فيديو من الاول حتى الاخر، واللي مازال ما شاف لي فيديو سابقين اللي فيهم دي زيكزامبل يرجع يشوف لي فيديو كاملين باش هكا واحد من هذوك الفروض يتحط لكم ان شاء الله باذن الله. دونك في هذه الفقره هذه او في هذه الحصه هذه غنخدم معكم عاود لا بارتي ديال لا ريستيتيسيون دي كونيسونس. بالنسبه لهاد لا بارتي هذه بعض المرات كتكون على 5 نقاط 6 7 كل اسد وشنو. داكور. دونك لا بارتي ديال ريزونمون سيانتيفيك غادي نخدمها معكم ان شاء الله، حتى هي غادي ندير لكم بزاف ديال الامثله باش هكا ان شاء الله تجيبوا لا نوت. اللي اول مره غيتفرج في لا فيديو بيان سور فضلا وليس امرا، ما خصوش حتى شي حاجه، ديروا ابونيو سبسكرايب باش اي حاجه حطيتها جديده توصلكم، وديروا دي لايك عفاكم ديروا دي لايك. ما خصوش حتى شي حاجه، ما خصهاش حتى شي حاجه باش هكا طلع لجميع التلاميذ لا فيديو يطلعوا يستافدوا كاملين، كلشي يستافد، بغينا كلشي يستافد ويجيب لا نوت، علاش لا. دونك كيف ما قلت لكم هاد لا بارتي ديال لا ريستيتيسيون ديال لي كونيسونس تتكون عليها غالبا 5 نقاط، ولكن كاين دي بروف لي زيكسيبسيون تيديروا 6 نقاط 7 نقاط على هاد لا بارتي هادي. كيف ما قلت لكم ان شاء الله باذن الله غادي نخدم معكم حتى لا بارتي الثانيه ديال ريزونمون سيانتيفيك اللي تتكون عليها 15 نقطه. دونك غنبداو على بركه الله. بالنسبه للاسئله، اول سؤال غالبا ما تيكون ديفينيسيون. هنا عنده دايرين عليه جوج ديال النقط. عندي دو مو، عندي البوين فيلتريسمون وعندي لا ميكروفون. البوين دو فيلتريسمون هي ما يسمى بنقطه الذبول بالعربيه. ديجا شفت معكم فيديو فيه البوين فيلتريسمون اي لا ريلاسيون انتر بوين دو فيلتريسمون اي لا تكستور دو سول. اللي ما شافش لا فيديو ما فاهمش مزيان بوين فيلتريسمون يرجع لا فيديو يشوفوا. في هذه الحصه هذه باذن الله غنشوفوا شنو هو التعريف ديال بوين فيلتريسمون. Pour point filtrement, détermine la teneur minimale en eau du sol en dessous de laquelle la plante ne peut vaincre la tension capillaire de l'eau, c'est-à-dire ne peut plus absorber de l'eau. يعني شنو تنقصد بهاد الهضره اللي قلنا؟ يعني هي كميه الماء، بيان سور هذيك الكميه ديال الماء اللي كتكون اقل كميه ديال الماء تحت منها لا بلانت ما كتقدرش انها تابسوربي، ما كتقدرش انها تمتص ديك الماء اللي تيكون في التربه. علاش؟ حيت في الاول قلنا ان لو ديسپونيبل بور لي بلانت ولا ابسوربابل بور لي بلانت هو لو كابيلير. دونك اون فوا كتسالي هذاك لو كابيلير اللي هو قلنا هو الماء الشعيري، اون فوا تتسالي هذيك الكميه ديال الماء الشعيري كتوصل لواحد النقطه كيبقى غير داك الكميه الماء اللي بقات هي اسكون ابل لو هيغروسكوبيك. هذاك الكميه الماء المرطب، داك الماء المرطب قلنا كيكون شديد الارتباط بديك الجزيئات اللي كتكون في التربه، يعني ان لي بلانت ما يمكنش ليها انها تمتص داك الماء اللي بقى اللي هو لو هيغروسكوبيك. دونك ملي توصل لهاد النقطه هذه كتسالي هذاك لو سكون ابل قلنا لو كابيلا كتوصل لنقطه الذبول. علاش؟ حيت ما يمكنش ليها انها تمتص داك الماء اللي بقى اللي هو لو هيغروسكوبيك، وبالتالي شنو تيوقع ليها؟ تتدبل. بيان سور لا بلانت كنقولوا افيلتري، داكور، يعني ايفا مورير ان نو بو با كابابل دو ابسوربي دو، ما قدرش على انها تمتص داك الكميه الماء اللي بقات. هذه هو سكون ابل بوين فيلتريسمون، نقطه الذبول. نرجعوا la microfaune. بالنسبة لا microfaune, ce sont des êtres vivants qui vivent dans le sol qui n'ont absorbé qu'au microscope. يعني هما واحد الكائنات حية اللي تعيشوا في التربة وما كنقدروش نشوفوهم بالعين المجردة، ضروري تنشوفوهم بالميكروسكوب. يعني واحد الكائنات دقيقة تعيشوا في التربة. هذا pour la définition ديال la microfaune. ندوزو deuxième question. Pour chacune des propositions
cocher bien sûr la bonne réponse ou la bonne proposition correcte. Donc غنمشيو هنايا عندي une seule proposition اللي هو correct. نبداو proposition الاولى la perméabilité du sol يعني النفاذية ديال التربة مالها. عندي دي propositions il y a la quantité d'eau dans le sol يعني عندها علاقة بكمية الماء في التربة ou bien sûr faux il y a la taille des particules du sol ou bien augmente avec la croissance du diamètre des particules du sol يعني كترتفع مع ارتفاع القد ديال الجزيئات اللي كتكون في التربة ولا augmente avec la décroissance يعني كترتفع مع نقصان او بيان انخفاض قد الحبيبات اللي كتكون في التربه. كيف ما كتعرفوا النفاذيه قد ما تزاد القد ديال الحبيبات اللي كتكون في التربه قد ما كتزاد البيرميبيتي. اكزومبل بحال مثلا الرمل القد الحبيبات ديال الرمل كبير وكنعرفوا ان الرمل كيكون لا بيرميبيتي ديالو فورت يعني بيرميابل كيخلي الماء يمر داكور يعني اوتوماتيكمون لا بون ريبونس augmente avec la croissance du diamètre des particules du sol. قد ما كان القد الحبيبات كبير قد ما كانت هذيك التربه كتكون نافذه اكثر للماء. يعني لا بون ريبونس سي هاد troisième réponse augmente avec la croissance du diamètre des particules bien sûr du sol. هذه la bonne réponse. Deuxième proposition la structure du sol يعني ملي تنقول la structure هي بنية التربة. كتعرف ليها شنو هي؟ c'est la façon dont les particules du sol sont organisées. Oui, c'est vrai. Donc ملي تنقول بنية التربة c'est le mode d'assemblage ديال les différentes particules dans le sol يعني الكيفية باش كيرتبطوا ليا هذيك لي بارتيكول هذيك الجزيئات في التربة. حيت شكون شفنا بالنسبه لي ستراكشور شفنا ثلاثه لا ستراكشور بارتيكولير يعني البنيه الجزيئيه المفككه تيكونوا واحد دي غران وما كيكونش لا ليزون اونتر او. كاينه لا ستراكشور كومباكت كيكونوا دي غران وكيكون لا ليزون هو لارجيل تربط بيناتهم لارجيل. وكاينه لا ستراكشور غلوميرولور اللي هي البنيه الكوبيبيه اللي كتجمع ما بين البنيه بيان سور البنيه الجزيئيه المفككه وما بين البنيه اللي هي كتكون متماسكه يعني ما بين لا ستراكشور كومباكت و لا ستراكشور اللي هي بارتيكولير. هذا غير كتذكير لي ديفيرونت ستراكشور اللي شفنا يعني لا بون ريبونس هنايا هي هاد الاول صافي وهاد لي زوطخ اوتوماتيكمون راهما فو. نمشيو للتروازيام بروبوزيسيون لو بوين دو فلتريسمون اوغمونت. نقطه الدبول كترتفع امتى؟ كون لا تكستور دو سول est croissante ou bien la texture du sol est croissante ou bien le sol argileux ou bien le sable. هادو فو. البوان دو فلتريسمون امتى كترتفع؟ الا عقلتو كنت درتها معكم في واحد الكراف كترتفع مني لا تكستور دو سول اي كرواسونس يعني مني كننتقلوا من ملي كتكون القد الحبيبات كننتقلوا مني غادي وكينقص القد الحبيبات ملي كننطلقوا من الرمل وتنوصلوا لارجي يعني القد الحبيبات غادي وتنقص يعني من الاكبر للاصغر دو فاصون دو كرواسونت. بوين دو فلتريسمون غادي وكترتفع يعني لا تكستور دو سول اي كرواسونت. بور بروبوزيسيون 3 les vrais هو هاد deuxième réponse صافي. quatrième proposition le complexe argileux humique CH يعني مركب طيني الذبالي fixe les ions positifs de la solution du sol augmente au lessivage du sol non يعني pour الدور ديال le complexe argileux humique déjà شفتو معكم انه كيفيكسي les ions positifs de la solution du sol يعني كيتثبت ليا هذوك الايونات يعني اللي كيكونوا كيحملوا واحد الاشاره موجبه حيت لارجيلو هذا الكومبلكس ارجيلو اوميك اصلا هو شارجي نيجاتيفمون. هذا المركب الطيني الذبالي كيحمل اشارات سالبه بما انه تيحمل اشارات سالبه كيجذب عنده هذوك لي زيون اللي كيكونوا شارجي بوزيتيفمون وبالتالي كيمكن من انهم يفيكسي هذيك لي زيون يعني كيتثبت هذوك الايونات الموجبه ce qu'on appelle des cations qui sont des minéraux qui sont bien sûr chargés positivement يعني la bonne réponse هي 4-1 هذه première réponse. ما تبقى bien sûr راهما faux. Deux autres troisième
Troisième question, répondez en écrivant vrai ou faux devant les propositions suivantes. Le sol, يعني نكتبوا vrai ou faux. Le sol influence la répartition des êtres vivants, bien sûr. Le sol ou bien les facteurs إضافيين ils sont influencés la répartition des êtres vivants. هذيك العوامل التربوية كتأثر في توزيع الكائنات الحية. دونك هنايا غندير vrai. Les animaux du sol demandent de la chaleur et de la lumière. هذيك بالنسبة للحيوانات اللي تيكونوا في التربة كيبغيو la chaleur et la lumière. L'apparition des horizons est la première phase de la formation du sol. bien sûr خطأ. أول proposition أول مرحلة ديال تشكل التربة هي bien sûr la destruction de la roche mère. يعني كتكون عندي واحد الصخرة وكتفتت عارف كيجيو différentes bien sûr les différentes phases. يعني ماشي la première phase. donc هنايا faux. Deuxième, quatrième proposition, pour extraire les insectes du sol, on utilise l'appareil de Berlitz. Oui, l'appareil de Berlitz permet des extraits, bien sûr, كتمكننا نستخرجوا دوك الحشرات اللي تيكونوا في التربة. كتمكننا هاد l'appareil de Berlitz. ها هي l'appareil de Berlitz عطيناها لينا ديجا. داكو يعني هنايا راه vrai. Pardon, بالنسبة لهذا نسيتو les aliments du sol demandent de la chaleur et la lumière. bien sûr faux حيتاش الأغلبية ديال les aliments اللي تيكونوا تعيشوا في التربة ما كيبغيوش درجة الحرارة مرتفعة ولا lumière. باغ اكزومبل اللي حطيناهم في لاباري دو بيرليز هنايا اون فوا تنسلطوا عليهم الضوء هذا ايزون فويغ من لا lumière ولا chaleur. صافي هنا راه فو. باردون نسيت بروبوزيسيون. نمشيو dernière question. Donner un titre à l'appareil et nommer chacune des 6 composants tout en utilisant les noms donnés. déjà عطينكم الاسماء نتوما غتسميو. هذه بعدا l'appareil دو بيرليز حيت قالك سمي لي ان تيتر ديال هاد l'appareil. هاهي غتكتبوا l'appareil دو بيرليز جهاز بيرليز. غتكتبوه هنا لتحت ما تكتبوش هنا لو نو l'appareil سميت l'appareil. دابا نشوفوا المكونات ديال هاد l'appareil هادي. اول حاجه هذا شفتوا دونك عندي لا لوميير سي اون سورس ليمينوز مصدر ضوئي. نكتب هنايا سورس ليمينوز. بالنسبه لهنايا بيان سور عندي لا ليتيير هو نكتب هنا ليتيير هو الفرش الحرجي. ملي تقول الفرش الحرجي سي لا بارتي لا بلو سوبرفيسيال دو سول. دونك هذيك الطبقه العلويه باردون اللي تتكون في التربه. هذيك الطبقه العلويه اللي تلقاو فيها الكائنات الحيه وتلقاو فيها بيان سور الاوراق النباتيه انسي دو سويت. هذيك هي لا ليتيير فرش الحرجي. بالنسبه لهنايا لاحظتوا هنا عندنا شي حاجه متقطعه سي اون بيان سور طامي غربال طامي. دونك كندير هنايا طامي. بالنسبه لهذا اللي بحال القمح هذا باللغه العربيه القمح هو سكون ابل اونتي نوار. نكتب اونتي نوار. هنايا عندي الكحول 60% الكحول. دونك بالنسبه لهاد لاباري دي بيرليز بالنسبه للبرانسيب يعني تيدير واحد لو سول اللي تيكون فيه واحد لو سول هو فري واحد التربه اللي كتكون طريه فيها الكائنات الحيه تحطوها هنا وتيسلطوا عليها الضوء. داك الضوء لا لوميير دونك اون فوا هذيك لا لوميير كتقيس هذوك الكائنات الحيه اللي تيكونوا هنا اي فون فويغ. دونك غادي يهربوا من هاد الاضاءه او هاد درجه الحراره وغادي يهربوا وغادي يطيحوا ليا بيان سور في الكول. داكور ملي غادي يهبطوا في الكول اي فون موريغ مي اي فا بيان سور هنا الكول كونسيرف لا فورم ديال لي ديفيرونت بيان سور زيتر فيفون. هذا هو برانسيب ديال لاباراي دو بيرليز. وهنا اعزائي التلاميذ عزيزتي التلميذات غادي نتوقف معكم الحصه اخرى ان شاء الله وتسجيل اخر باذن الله في نماذج وحده اخرى. واذا عندكم شي اقتراحات للفيديو اللي ممكن نحط مجين حطوهم لي في التعاليق. اي سؤال كونسيرنون لا الدرس لا الفروض
رهنا الاشاره حطوهم ليا في لي كومونتير غادي نجاوبكم باذن الله. تنحاول لو ماكسيموم انني نجاوب كاع التلاميذ، وتنقول لكم حظ موفق اعزائي التلاميذ عزيزتي التلميذات، وان شاء الله علاش لا تجيبوا 20 على 20.